أخواتي الكريمات، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد النهار إن شاء الله بإذن الله رايحين نفصلوا مع بعض جلابة عريضة ولا جلابة اللي راها دايرة حالة، ويعني surtout في الغرب الجزائري. ان شاء الله باذن الله غادي نفصلوها مع بعض. يعني هذا الفيديو نحط الفصاله، والفيديو الثاني ان شاء الله نديرو خياطة و perlage. هادو هما ال perlage اللي غادي يدخل في يعني نوع من الكريستال، هادوك الوريدات، ال cassis، les bouches 3D والقصيبات و les cornets. انا هنا عندي يعني quantité، جيت نوري لكم الالوان اللي تقدروا تدخلوها، يعني تمزجوا بين الالوان في هاد ال vert kaki. نروحوا اولا عندي.